خوتي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وعلى خير. جيتكم بحكايه جديده عن نوع الرعب بعنوان قصه الدقاقه نورا في عرس الجن. قبل ما نبداو الحكايه ما تنساوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، وتشتركوا في القناه ولا كنتوا جدد وديروا جام هكا باش تكبر العائله تاعنا. الحكايه تقول: في واحد النهار من الايامات سنه 1997 صونا تليفون تاع الدقاقه نورا الكويتيه. لقات طالب باش دير عزم من العرس الليليه لاحد العائله باش يزوجوا بنتهم، وكان الموعد نهار الخميس على الساعة 10 تاع الليل في المنطقة الصباحية بالكويت، وكان المبلغ 500 دينار كويتي. في هذاك الزمان كان بزاف دراهم. وافقت الدقاقة نور على الطلب هذا وجهزت الفرقة تاعها كالعادة، وكانت مكونة من 6 ولا 7 نساء. جات طوموبيل تاع أهل العرس وداتهم للدار اللي رايحين يديروا فيها الحفل، والدار هذه كانت عادية فيها البهجة والحماس يعني تاع العراس، والدراري في كامل بلايص والناس كامل فرحانين، والدار مزينة بالضواو من كل جهة. يعني كانت الأحوال جد عادية كما كامل العراس. وهما دخلوا لهذيك الدار، دخلوا واحد الغرفة مخصصة ليهم باش يجهزوا فيها ويرتاحوا. كان الأهل العرس بزاف متحمسين وفرحانين، بس كاين الدقاقة النورة المشهورة في هذيك الليلة، والحقة قاموا بها وكرموها وحسنوا معاملتها هي والفرقة تاعها. وعلى الساعة 10:30 بدات الدقاقة نورا مع الفرقة تاعها يحيوا العرس هذاك، وكان المكان هذاك معمر بالنساء والدراري. وفي الاستراحة تاعهم يعني بين غنية وغنية كانوا يجيو أهل العروس ويقوموا يسلموا عليهم، يعني يشكروهم ويمدحوهم ويقولوا لنا زعما هكا غني لنا هاد الغنية ولا، يعني كلش عادي. لحتى حبست الدقاقة نورا باش تشرب الماء وترتاح. جاتها وحده من الفرقات تاعها قالت لها: ماكش ترو ماكي حاجه في هاد العباد؟ قالت لها: نورا كيفاه يعني؟ قالت لها: كي يجوا يسلموا علينا نحس خدودهم يعني البشره تاعهم خشينه وحرشه، والحراره تاعهم جاتني غريبه. قالت لها نورا: لا عادي، اون بليس شوفي الغاش اللي كاين في الصاله وزيد مع المكياج ومنا على بيها حسيتي بالبشره تاعهم خشينه. صح المراه ما اقتنعتش وحست روحها بلي ماهيش مرتاحه. قالت لها: راني نحس احساس غريب ماشي عادي. حتى الدقاقة نورا ما كانتش مرتاحة، حتى نورا ما كانتش مرتاحة، بصح ما حبتش توتر صحاباتها حتى ما تخوفهمش وما تأثرش على الأداء تاعهم. حتى وصل الوقت المنتصف الليل يعني 12 تاع الليل، وكان المكان بزاف غاشي. هنا زاد الصوت تاعهم والضجيج بطريقة غير عادية، تحسوا باللي الأرض قاعدة تتهز فجأة وهما في المنتصف الغنية والحماس والناس كامل قاعدة تشطح. نورا لمحت شيء ماشي نورمال. شافت النساء اللي كانوا يشطحوا يعني كانوا من الفوق نورمال، عباد نورمال، بصح رجليهم غريبة ومشي بشرية يعني بأرجل حيوانات. وهذا الشيء اللي أكد أنها شكوكها وشعورها الغامض صحيح. وهنا دارت شافت مع الفرقة تاعها، لقيتهم مصدومين وخايفين، بداو يهضروا مع بعضهم بعينيهم، ومن بعد بان عليهم الخوف من الغنى يعني من صوتهم كي بداو يرشفوا. وهنا عرفت الدقاقة بلي حن يزبلوها، وهنا علت صوتها وبدات ترجع لهم في الحماس. كلي ما شافت والو وغمزت لهم كامل باش يكملوا الخدمة تاعهم وما يوروش الخوف تاعهم. بين يصير لهم والو كامل وافقوا على هذه الخطة وبقاو يكملوا في الغنية. حتى واحدة من الأفراد الفرقة هذه ما استحملتش المنظر اللي كانت تشوفه، تغاشات. وهنا جاو أهل العرس الدقاقة نورا وسقساوها علاش تغاشات. قالت لهم ما بها والو، هي تعبانه برك ومريضه. داوها الغرفه الخاصه هذه الفرقه هذيك مع هذيك اللي تغاشات ومع دقاقة نورا. بداو يفطنوا فيهم. بعد كي فطنت قالت لهم: هادو ما راهمش عباد، ما راهمش بشر، ما همش طبيعيين. بقات تهضر هكا حتى نورا قالت لها: على بالي بلي هما من الجن، بصح ما عندناش حل واحد اخر، لازمنا نصبروا ونتحملوا بين نكملوا الخدمه تاعنا ونروحوا ما يديرونا والو، ما لازمش يعرفوا بلي رانا فقنا لهم. عادوا باه يولوا الخدمه تاعهم وكلي ما صرا والو. قرب الوقت الفجر بدات الاجواء تبرد، ما بقاتش كيما قبل، صح حسوا بحاجه غريبه. فجاه مع أذن الاذان راح تريسيتي والدنيا ظلامت وما لقاو حتى واحد، الناس بكل اختفت. بدات الرعب تاع الصح. الفرقه بدات تعيط من الخوف، اما نورا كانت شخصيتها قويه، بدات تقرا في القران لنفسها ولا تسكت فيهم وقالت لهم: هذه هي الفرصة تاعنا باه نهربوا من هذه الدار في هذه الظلمة. جو يجروا وخلاو كلش واش كانوا مدين معاهم الحقائب تاعهم الاغراض تاع الغنى. كي بعدوا شويه على هذيك الدار لقاو واحد الراجل كبير بالعمر، لقاوه رايح لصلاة الفجر. قال لهم: شاكم ديروا هنا وحدكم في هذا الليل؟ قالت له الدقاقة نورا، قالت له: بلي انا فنانه مشهوره وجيت ندير العرس اللي انا في هذيك الدار. كي دارت شافت مع هذيك الدار ما لقات والو،
لا هذيك الزينة، لا طوموبيلات، لا دراري، والو. شافها هكاك مشوكية، قالها هذه الدار قديمة ومهجورة، وكامل يجوزوا على هذه الدار يقولك نسمعوا فيها الأصوات سختو في الليل. وبعد فترة واحد ما ولا يجوز على هذه الدار، هو نصحهم به يبعدوا هاد البلاصة، وقال لهم كملوا الطريق تاعكم من المسجد. التم اعتزلت الدقاقة نورا الفن. وهنا نكون وصلنا للافان تاع هاد القصة.